من حقك تبقى عارف، وأنا عارف الأسئلة دي بتخوف ناس كتير قوي. فلو كنت من اللي بيخافوا أو اللي بيسيئوا الظن، يبقى الحلقات دي مش ليك. لو أنت مؤمن أن هناك إله يحكم الكون، وأن في يوم هتقف فيه أمامه وحيدا، إذا كنت عاوز تكون مستعد لهذا اليوم وتضمن أنك ما تكونش ضيعت عمرك سدى، مهم تتساءل واوعى تخاف. تحية محملة بالخيرات والنعيم عليك، أيا كان مكانك في هذه الدنيا، أيا كان دينك، أيا كان جنسك، أيا كانت جنسيتك وفكرك. ولا زلنا متعمقين عمالين نبحث الموضوع ده. يعني احنا كده أثبتنا بما لا يدع مجالا للشك إن مستحيل ده يكون محطوط كده عشوائي، وأثبتنا بما لا يدع مجالا للشك إن في دلالات ورا الموضوع ده حتى وإن لم ندركها. واحنا الآن عمالين نفكر عشان نشوف يا ترى دلالاتها ايه، واحنا عارفين ان ده خريطة كنز. يعني حد ممكن يقول هو ليه ده كله؟ ما هو انت مش مدرك السيكولوجية بتاعت الحياة كلها. احنا في جيم، اللي هيعيش الجنة هو اللي بيستخدم العقل. احنا مش انعام يمشي لها او يتحط لها خط يمشي عليه. عشان كده لازم تستخدم عقلك، وبالتالي توزيعة ووضع القصص في أماكن، في مثلا قصة تلاقي ليها حكاية في زاوية معينة في صورة، وتلاقي القصة في صورة تانية بتديك زاوية تانية بطريقة تانية لن يدركها إلا اللي بدأ يستخدم العقل. اوعى تكون تابع. وبالتالي كل ما تفكرت فيه وبدأت تبدأ تستخدم العقل، كل ما أدركت كنوز حياتية هنا قبل هناك. عشان كده المشكلة اللي بأكد عليها كل شوية، اللي بيمشي ورا التراث هيحصل له حاجة نفسية خطيرة. هيقسموا له الكتاب قسمين: قسم تاريخي تحس انه انتهى وخلص، وقسم في الآخرة، واللي في الدنيا ابتلاءات بقى وانت وحظك، واصبر واحتسب. مع ان اللي بيدرك الكتاب ككل هيعرف انه هو ملوش علاقة بالزمن. ركزوا معايا بالله عليكم، ملوش علاقة بالزمن. ولسه هوضح لكم بعدين يعني ايه الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. يعني القرآن قبل خلق الإنسان ليكون الملائكة شافوا اللي في القرآن، الإنسان هيعمل إيه في البلدان، فقالوا له أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. تصدق ممكن؟ هيبان بعدين إن شاء الله عندما يزداد البيان. حلقة النهاردة عن المخطوطات، بس قبل ما اتكلم فيها عايز اوضح ناحية علمية تبقى قدامك كقاعدة هتبدأ تستخدمها كأداة لمعرفة الحق إن شاء الله. مفيش مخلوق هيقدر يطلع على الحقيقة كاملة، ولكن هتبدأ تدرك الحق بصورة أقرب إليه. يعني إيه دليل؟ كلمة دليل أصلا معناها إيه؟ مهم تفهم كلمة دليل عشان تعرف استخداماتها تبقى إزاي. لو جينا نبص، أنا عايز النهاردة الكتاب عربي وبيطلع لي المعاني، فأنا عايز أعرف كلمة دليل من الكتاب. أنا متدبر الآن وعايز أفهم منه عشان أقدر أستخدم الحاجات دي وأعرفها. بص الآيات دي كده اللي فيها مشتقات كلمة أو كلمة دليل بمشتقاتها. يعني إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله. هل أدلكم، فهي كده ستدل. فأنا كده بدأت أفهم شوية ستدل معناها إيه، فالدليل معناه إيه. طيب نبص في آية تانية: ألم تر إلى ربك كيف مد الظل.
ولو شاء لجعله ساكنا ثم جعلنا الشمس عليه دليلا. أنا هاخد الآية بطريقة بسيطة، لكن الآية دي وراها أسرار خطيرة، لأن الظل مخلوق والشمس دليل عليه، مش الظل حاصل من الشمس. وراها أسرار اللي هيبحث وراها ويكتشفها في الضوء بصورة مذهلة، واللي هيمشي ورا جذر ظل وظل، وبتوع بقى الفيزياء والضوء لو بحث وراها هيطلعوا كنوز قد تكون لغاية النهاردة. مش بتقولوا لما العلم بيطلع حاجات بتقولوا وكانها في القرآن؟ اهو بنقول لك اهو، الظل ممكن يكون ساكن، وربنا لو أراده ساكن كان جعله ساكن، ولكنه بيمده. ولو بحثت في آيات الظل هتدرك إن الشمس دليل عليه، مش هو اللي ناشئ من الشمس. خلاص، أهي بنقولها بمنتهى القوة، رغم إن إلى الآن بحسب وعي الحالي مفيش أبحاث أعرفها عن الموضوع ده، ولكن الشمس دليل وتدل عليه. طب نبص على آية تانية. فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى؟ الشيطان هيدل آدم، يعني دليل، حاجة تشير إلى شيء. خلي بالك بقى، عشان كده استخدام كلمة دليل، ده في دليل إدانة. الناس فاكرة أن الدليل يكتفى به، لا، الدليل يعني حاجة تدل على حاجة. خلي بالك عشان دي حتة مهمة أوي أوي أوي. الدليل حاجة تدل على شيء، ولكن لازم يكون معاه أداة تانية عشان أقدر أفهم، وساعتها تبقى الحقيقة تبان. فالنهاردة لو حد جه قال لي أنا عاوز أروح للمحل الفلاني، هقول له امشي في المكان الفلاني وادخل هنا، أنا كده دليل، دليته على المكان ده. إيه؟ يبقى كلمة دليل معناها شيء يدل على شيء. هعيد الجملة تاني، شيء بيدل على شيء، يعني بيسهل الطريق للوصول لشيء. تعالى أنا هدلك على محل بيعمل تخفيضات كده، فأنا كده دليل، أنا كده اسمي دليل بألفاظ القرآن، لأني دلت. عشان كده لما كانوا بياخدوا حد عشان يدلهم للطريق في الصحراء هو اسمه دليل. الله عليك، فده معنى كلمة دليل. حلو، من الكتاب نفسه اهو. طيب يبقى احنا كده لسه محتاجين حاجة تانية كمان عشان نقدر نعرف بيها. يا ترى هي ايه؟ يا ترى هي ايه؟ والحاجة دي لابد، لأنك مميز على سائر المخلوقات بنعمة ربنا اداها لك، وهي استخدام العقل. الحاجة دي اسمها البرهان، ودي أقوى العمليات اللي بيعملها بيعيش الجنة على الأرض، واللي كل أتباع الموروث بيشتغلوا، دي حتة نفسية بقى خطيرة، بيشتغلوا على إطفاء هذه الخاصية عند الناس، البرهان. مع إن كل الرسل كانوا بيجوا شغلهم إن يجعلوا الناس يستخدموا البرهان. استنى كده، يعني أنا النهاردة لو كان في رسول موجود وأحيا الموتى، فهو كده برهن إلي إن في إله. دي ما اسمهاش دليل، ده برهان، ده أقوى 1000 مرة من الدليل، ولا بد فيه من استخدام العقل. حلو كده؟ تعال نبص على الآيات بقى اللي فيها برهان كده في الكتاب. اسلك يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء واضمم إليك جناحك من الرهب فذلك برهانان من ربك إلى فرعون وملئه إنهم كانوا قوما فاسقين. إيه ده؟ يعني ما قالوش إن دي دليل إنك رسول، لا، ده برهان إنك رسول. لأنه لما هيبص هيلاقيك بتعمل حاجة أنا كبشري ما أقدرش أعملها،
وبالتالي ده بيبرهن لي انك اخدت معلومات انا باللي انا وصلت له من جبروت وقوة كفرعون يعني ما عرفتوش، فده برهان ان وراك قوة اكبر مني، والقوة دي بتعمل حاجات ده شكلها اله فعلا، فده اسمه برهان. لابد من استخدام العقل. عشان كده هتلاقي بتوع التراث بيجننوا قوي، او اللي متمسكين متشددين منهم يقول لك لا، اللي بيقولوا ربنا عرفوه بالعقل، يقول لك لا، ربنا عرفوه بالرسالات وبالرسل. لا يا حبيبي، لو كانوا عرفوه بالرسل كان الرسول جه قال انا رسول من عند الله، قالوا له شبيك لبيك عبدك وبين ايديك. لكن كذبوه، طب اثبت لنا. فبدأ يبرهن لهم مين اللي عمل كده، مين اللي عمل كده، طب بصوا كده. فبيستخدموا البرهان. الله الله الله، ده ما حدش يقدر يعمل الكلام ده الا لما يكون وراه قوة اكبر، يبقى ده اله فعلا. استخدام العقل، البرهان. عشان كده الدعاء، ويا رب الدعاء يركزوا معايا في الحته دي عشان حته مهمه جدا نفسيا، اللي بيدوا الناس بالمعلقه يا سيدنا الشيخ ما حكم كذا كذا، ما حكم كذا كذا، بيقفلوا مخهم. بتطلع اجيال، انا اسف، انعام ماشيين يمين شمال كده بالمسطره. لكن كل ما تكون بتمشي مع المنهج الحقيقي، اديلهم برهان، خليه يشغل مخه، خليه يبدأ هو اللي يستنتج. طب كذا ولا كذا، اتصدق كذا، خلي مخه يبدأ يشتغل، فالبرهان يتكون عنده. واللي بيستخدم البرهان دي نقطة قوة رهيبة. على فكرة أقول لكم حتة، يعني للأسف معظم الناس المتشددين اللي بيقعدوا يهاجموا، مهما يقعد يهاجم وفاكر بقى انه يلا لما ههاجم اللي بيقولوا الكلام ده كله انا هبوظ اللي بيعملوه. حبيبي، لما انت تكون بتهاجم انت بتستخدم التلقين، واللي بيستخدم البرهان بيخلي اللي قدامه يشغل مخه فينتبه فيعرف، فعمرك ما هتعرف تعمل معاه حاجة. انت متخيل اللي استخدم البرهان ده وقدر يبرهن عقليا ان في اله، ويبرهن عقليا ان الكتاب ده من عند الاله، ويبرهن عقليا ان في نصوص ممكن تكون كذب منسوبه زورا لرسول الله، مهما قعدت تهاجم مش هتعمل معاه حاجه، لان استخدام البرهان اقوى سلاح في الكون. وبالتالي وما يقدرش يستخدمه الا اللي معاه الحق، اللي ماشي وبيجري عشان يسند حاجات في الطاغوت ومنهج الآباء والأجداد، للأسف ما يقدرش يبقى عنده برهان، لا برهان له به. حلو كده؟ والبرهان أقوى نقطة وسلاح رهيب، ودي حتة نفسية مهمة يا ريت الدعاة يستخدموها في الدعوة لله، عشان أقوى شيء في الكون هو البرهان، ولا يمكن حد يقدر يقف قصاده أصلا. الآية اللي بعد كده، وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. وركز معايا في الحتة دي عشان هرمي حاجة كده تشغل عقلك لغاية لما ارجع لها في الحلقات اللي بعد كده. قالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى قل هاتوا برهانكم. وقام جاي ناس بعد كده برضو قالوا مش هيدخل الجنة إلا اللي في جمعية المسلمين كجمعية معايا، قل هاتوا برهانكم برضو. لأن خلي بالك، كلمة يهود وكلمة نصارى وكلمة مسلمين في القرآن المدلولات بتاعتها القرآنية غير الكلام اللي في اللغة العربية. يعني كلمة مسلمين في الكتاب مش الجمعية اللي دلوقتي اسمها مسلمين اللي يدخلها ويقول أشهد أن لا إله تكبير، لا، موضوع مختلف تماما، خلي بالك. وبالتالي لما تدرك المدلولات دي هتكتشف انك ممكن تكون ضايع في عمرك كله وانت مفكر انك حاجة وهي ملهاش علاقة باللي ربنا بيقوله في الكتاب. ودي خطورة انك اوعى تاخد كلام الله باللغة العربية. اللي اقول لي بالله عليك، هو لما ربنا هيحاسبك باللي في الكتاب ولا باللي في قواميس اللغة العربية؟ انا مش عارف انت مدرك ان في يوم اخر؟ انت مدرك انك هتقف قدام ربنا يوم القيامة وحيدا وهيحاسبك، وتاخد حاجات من مدلولات موجودة من ناس تانية، بتذاكر من مذكرات ناس تانية؟ انت مدرك؟ عموما لسه الآيات جاية، احنا في البرهان دلوقتي، او لسه الحلقات جاية ان شاء الله
عشان كده بقول لكم الموضوع كبير جدا، فقررت اخليه حلقات عشان اشبعه، وباذن الله يبقى حاجه اقابل بيها ربنا يوم القيامه وانا فخور بيها، واكبر عدد من الناس يكونوا اتاثروا بيها في حياتهم ويعيشوا الجنه هنا قبل ما تعيشها هناك ان شاء الله. واعني بالجنه ان الجنه على فكره، تصدق ساعات ثانيه واحده كده، ده في جنه وجنه وجنه. يلا يا سيدي، جنة مضمومة انت بقيت عارف هي رايحة فين دلوقتي، وجنة مكسورة بقيت عارف هي رايحة فين دلوقتي، وجنة مفتوحة. يعني طالما جنة مفتوحة وانت أدركت القاعدة دي من رسم الآيات وتشكيلها، هتعرف ان جنة مش هتبقى في الصدر خالص. جنة يعني عايشها وملموسة، فيها أشجار وأنهار ورزق، ده معنى كلمة جنة، مش هنا خالص. ولو رجعت الكلمات جنة في القرآن هتعرف انها بتتكلم على حاجات ملموسة، فاللي هيعيش الجنة هياخد ماديات هنا كرزق، صحة، سعادة، وفرة، انطلاق، يسر، نجاح. وخلي بالك، ومن علامات الجنة بتاعت الأرض انك هتبقى قاعد في بيوت تجري من تحتها الأنهار، اللي هي من الآخر بتتسمى الآن يا سي فرونت يا سي فيو. يلا يا سيدي، كلها بتجري مية تحتيك، من علامات جنة الأرض. معايا؟ وبالتالي الكتاب ده لكل البشر. وانا هنا مش بتكلم في التشريع الديني بقى على انك تصلي ازاي وتذاكر ازاي وتصوم ازاي، لا، انا بتكلم على الكنوز اللي موجودة في الكتاب، اللي لما تدركها من المعاني دي تقدر تعيش الجنة بصورة رائعة. كده خلاص فهمنا موضوع الدليل وموضوع البرهان، وان البرهان اقوى. تصدق ثانية واحدة كده، يعني النهاردة مثلا لو انا هجيب مثال عليا، مسكت واحد وطعنته بسكينة، فالسكينة هي أداة الجريمة، حلو كده، وقمت رايح بسرعة حاطط السكينة في غرفة واحد صاحبي. اللي مش فاهم معنى الدليل هيقوم قايل لك ايه؟ ايوه، لقد وجدنا السكينة في غرفة فلان وده دليل ان هو اللي قتل. اقول له انت مش فاهم حاجة. ولو في قاضي دارس صح، وعلى فكرة القضاة عارفين الكلام ده كويس جدا جدا جدا، معايا، يقول لك ده ملوش مدلول، ما برهن ليش ان هو اللي قتله. ده هو في قرينة دلوقتي ان السكينة عليها دم القتيل، وعليه حتى ممكن يخلي صاحبي يمسكه، وعليها بصمات القتيل، ولكن بيفضل القاضي يبحث هل فعلا في برهان ان هو اللي قتله، ولا ممكن يكون حد حط البصمات على السكينة وحط السكينة في بيت في أوضته. لأن المنطقي بالبرهان مفيش حد مخه مش راكب مظبوط هيقتل ويسيب أداة الجريمة في أوضته. فالبرهان كده بيقول لي إن في وده اللي بيحصل في القضاء. انسى الأفلام عايزين يعملوا أكشن والكلام ده كله. أنا حضرت جلسات في حاجات في القضاء وكنت مذهول من اللي بيعملوه القضاء قدامي. حضرت بنفسي في جلسات محاكم لناس في قضايا كتير، وكنت مذهول من العقلية اللي عندهم، إنه بيبدأ بيستخدم البرهان مش الدليل. تعالوا مع بعض نشوف الفيديو ده عشان أبين لك إن كلمة دليل كلمة واهية، وإن لازم يكون في برهان. فيديو كوميدي منتشر حتى سبحان الله، وأنا بجهز الحلقات الجذب اللي مش مؤمن بالجذب راح طلع لي الفيديو، راح طلع لي على التيك توك، فخدته كوبي وسيفته يعني عشان أعرضه لكم هنا كمشهد كوميدي حصل بيعملوه الناس كلعب يعني. واتفرج وهقول لك عليه أو هناقشه معاك بعد ما تشوفه.
شفت؟ صحي من النوم مضروب بالعصاية، ولقى العصاية جنب زميله، بالنسبة له كده دليل إدانة إن زميلي اللي بيضربني، فقام واخد العصاية وضربه، هوب حصلت حرايق. أهو القصة اللي انت شفتها الآن في الفيديو ده بسبب عدم انتباه الناس عقليا، وده حتة نفسية مذهلة أو خطيرة، أقصد إن عدم انتباه الناس لموضوع البرهان بقى أي حاجة بسيطة يلا دليل، وبقى الناس ممكن يوقعوا ناس في بعض ويحطوا حاجات تافهة بأبسط برهان ينسفها ولكنه دليل. دليل مين؟ بصوا الآيات دي كده بقى عشان نكمل مفهوم البرهان ونبدأ نخش على موضوع قاعدة هتحطها قدامك تعرف بيها الحق من الخطأ في موضوع المخطوطات اللي جاية عن الكتاب. يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا، فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما. يعني ربنا بيقول لنا جاءكم برهان وأنزل إليكم نورا مبينا، برهان ونور، الأداتين اللي هيخلوك تقدر تكتشف أي حاجة ومحدش هيقدر يلعب في عقلك تاني، البرهان والنور اللي هيضرب في الظلام عشان يبين لك الصورة. آن أوان دلوقتي إني أوريك الورق اللي انت طلعته، الورقة اللي انت كتبتها اللي فيها العظام، طلعها قدامك دلوقتي وتعالى نعمل مع بعض تمرين بسيط جدا كده. كان يا مكان في سالف العصر والأوان مجموعة من الأشخاص، واحد قدامهم اسمه أحمد عمارة بيعمل معاهم تمرين عشان يدربهم إزاي يتعرفوا على الدلالات اللي موجودة في رسم المصحف الشريف، وخلاهم يكتبوا أوراق قدامهم، فيهم اللي كتبها صح وفيهم اللي كتبها غلط. ومرت الأيام ومرت الأزمنة، وبعد 1400 سنة من الموقف ده الناس بدأت تكتشف مخطوطات مكتوبة على ورق للمصحف الشريف، وفيها كلمة عظام مكتوبة غلط، وفيها آيات مرسومة بشكل غلط. فأخذوا هذه المخطوطات اللي انت بنفسك اللي كاتبها بإيدك وقالوا هذه أدلة لا يمكن تقطع أو قاطعة يقينية أن القرآن محرف. انظروا المخطوطات بتقول إن الكتابة مكتوبة غلط، بصوا الكتابة اللي مكتوبة في هذه المخطوطات والأوراق اللي احنا اكتشفناها اللي عمرها 1500 سنة، اللي معمولة بالكربون المشع، ويا سلام لو عايز يكون علمي أكتر بكربون 14، بتدل أن هذه المخطوطات بقالها 1400 سنة، وهذا دليل قاطع أن القرآن محرف. تقوم ضاحك وقايل له وتوتة توتة خلصت الحدوتة، صحيت من النوم ولا لسه؟ أنا اللي كاتب المخطوطة، صباحك عسل. فهمت حاجة؟ أولا لما تلاقي مخطوطة مكتوبة الآن يلا نبص بقى على البرهان والدليل. هي تدل إن في حد موت معزة، أكيد لأنها مكتوبة على جلد معزة مثلا، وتدل إن في حد عمل حبر، وتدل إن في حد كتب بالحبر، وتدل إنه بيكتب بالعربي. هذا الدليل بس، لا تدل على أي حاجة تانية. هتعرفك هو راجل ولا ست؟ لا. هتعرفك كبير ولا صغير؟ لا. هتعرفك كان حد بيمليه ولا هو اللي بينقل من حاجة تانية؟ لا. هتعرفك هو بيكتب ورا الرسول
ولا بيكتب ورا الأستاذ بتاعه وبيتعلم؟ لا. هتعرفك إذا كان مسلم ولا مسيحي ولا يهودي؟ لا. هتعرفك إذا حد تقي وبيكتب بجد ولا حد عاوز يعمل حاجات لتشويش الدين؟ برضه لا. إذن هي مش دليل، تبلها كده وتشرب ميتها، آخرها نحطها في متحف. تقول لك إن دي حاجات قديمة، دي حاجات من عصور قديمة، لكن بتدل على إيه؟ إن كان في معزة اتذبحت وماتت الله يرحمها، وإن حد كان بنوع الحبر كانوا بيستخدموا حبر كذا في الكتابة، وكانوا بيستخدموا سن حجمه قد كده في الكتابة، وكانوا بيستخدموا الحبر ده وبيعرفوا يمسحوه ويكتبوا تاني. بس أدى الدليل يا سيدي، غير كده مفيش. خلاص. البرهان بقى بيفضح حاجات تانية. يعني في مخطوطة دلوقتي، المخطوطات اللي موجودة واللي بدأت تكتشف في العالم موجودة في متاحف كتير، وبيقال إن أقدم هذه المخطوطات مخطوطة صنعاء، اللي هي اكتشفت في الجامع الكبير في صنعاء تقريبا 1970 أو 72 حاجة زي كده. وعايز أقول لكم بقى، ملحدي هذا الزمن طلعوا، أيوة، اللي هم إيه، اللي هم عارفين دليل وبيزعموا إن هم معاهم العلم يعني، وهو أصلا مش فاهم. يعني حتى مدعين الإسلام في على فكرة ملحدين دلوقتي بيتنكر في شكل مسلم، وتلاقي القناة بتاعته كلها هو فاضي كده بس عمال قال إيه، بيتدبر في الكتاب، وممكن يكون قاصد، والمعيار الرئيسي بتاعه هو المخطوطات، وهو بيقدم نفسه على إنه متدبر، وأصلا ما يفهمش كلمة دليل في القرآن معناها إيه. حلو كده؟ المهم، وبالتالي بيبقى الشغل الشاغل ليهم كلهم المخطوطات. عشان كده أول ما تلاقي حد ماسك في المخطوطات قوي ومتمسك فيها لإثبات شيء، شك فيه. هعيد الجملة تاني. أول ما تلاقي حد ماسك مخطوطات بقوة ومتمسك بيها لإثبات شيء، شك فيه. ليه؟ واحد، المخطوطة مش هتعرفني اللي بيكتب سنه كام. 2، المخطوطة مش هتقول لي راجل ولا ست، دي معلومات مهمة. 3، المخطوطة مش هتقول لي دين اللي بيكتب ايه. 4، المخطوطة مش هتقول لي كان قاعد بيكتب ورا الرسول، ولا كان قاعد بيكتب ورا أستاذه، ولا كان بيسمع وبيكتب من ذاكرته عشان ما ينساش. مش هتقول لي اي حاجة من دي خالص. ولا كان بيعمل تيست مع التلميذ، مع الأستاذ بتاعه عشان يبين له ولا يعلمهم. ما تعرفش. خلاص كده. وبالتالي إذا كانت المخطوطات ما تقدرش تقول لي ده، شكرا، أنا هقول الله حلوة دي، جميلة، أقدر أعرف زمان كانوا بيكتبوا إزاي، أيام العصور القديمة، أستفيد بها مثلا في التاريخ للخط، التاريخ للماتيريال والمواد اللي بيستخدموها، ده آخري في هذه المخطوطات. خلاص. فمخطوطة صنعاء مسكوها بقى وطلعوا قاعدوا يعملوا حاجات جميل جدا. الغريب ان في علماء جم من جامعات ومن يعني مراكز علمية في باريس في فرنسا، وبدأوا يدرسوا المخطوطات دي، منهم حد أجنبي ومنهم واحدة عربية. خلاص. وأثبتوا ان المخطوطات دي واضح كده ان اللي بيكتب كان بيتلخبط وبيمسح ويعيد الكتابة تاني. حلو. يعني في كتابة لما تعرضت الأشعة ان في مسح حصل. خلي بالك بقى، في دليل ان في كتابة ودليل انها اتمسحت. بس البرهان بقى، في حد يقوم لك اوبا ده اتمسحت، ده في حد بيغير. اوكي. ده عارفين في عندنا حاجة في علم النفس اسمها الاستنباط السلبي. يعني ايه الكلام ده؟ حد يقول لك معلومة تقوم انت فاهمها بحاجة سلبية، ده بنسميه فهم معوج. يعني دي حتى مش شتيمة، في فهم معوج، فهم يعني ماشي بالمقلوب، يعني ما بيدركش الأمور وبيضل صاحبه على فكرة. ولو فضل الشخص يمشي كده هيعيش في مشاكل كتير في حياته، وهيبقى عايش في ألم ومعاناة. خلاص. وبندي نكتة في الموضوع ده لما نكون بنشرح موضوع الاستنباط السلبي ده، نكتة بتضحك يعني. إذا ضحكت يعني اضحك عشان ما تحرجنيش. مهم.
فبتقولي النكتة دي: واحد قاعد مع حبيبته بالليل كده، فهي قاعدة بتبص على النجوم وعلى السماء، فشافت القمر، فبتقول له: شايف القمر يا حبيبي؟ قال لها: ليه، هو نعمة؟ اهو ده بيبين الفهم المعوج. هي بتقول له: شايف القمر يا حبيبي؟ هو استنبط برهان معوجة جواه ان هي بتقول له ان انت مش شايف، ده البرهان بتاعك انت. فتعالى بقى، في مسح في المخطوطة ومكتوب عليها تاني، قال لك: اوبا، ده في تغييرات وحد كان بيغير في القرآن. ثانية واحدة، هو انت عارف عمر اللي بيكتب ده؟ لا. جنسه؟ لا. كان بيكتب ورا حد ولا بيكتب من دماغه؟ لا. ففي ناس قعدوا بقى، طب عايزين نشوف حاجات تانية تبرهن، فاكتشفوا ان مثلا من ضمن المخطوطات المكتوبة، الحاجة كانت كوميدية جدا، ان مكتوب كده سورة سورة التوبة أولها براءة من الله ورسوله، فمكتوب بسم الله الرحمن، وبعدين براءة من الله ورسوله، وتحتها لا تقل بسم الله الرحمن الرحيم، أو لا تقل بسم الله. يعني شكله حد كان بيتعلم وبيكتب، والمدرس بيقول لهم ده برهان اهو ان ما تكتبش بسم الله هنا، فهو راح كاتبها وراه، فاستنبطوا منها ان شكله كان عيل صغير، او كان في الكتاب، او كانوا بيدرسوا، يعني حد بيعلمهم، وده كان مسجد، فطلاب كتير كانوا بييجوا بيتعلموا، ده كان كتاب فبيكتب، فبيقول لهم ايه: ما حدش يكتب سوره التوبه بسم الله، فالولد كتب كده لا تقل بسم الله. حلو كده، وادله كتير. المهم ان ده برهان، عشان ما نقعدش نطول في الموضوع ده. شايف، هوريكم صوره كده للمخطوطه، بين لما عملوها بعض الاشعه عشان تبين بعض الحاجات اللي كانت مكتوبه وراها، يعني الحاجات اللي كانت ممسوحه ممكن تبان باشعه دلوقتي علميه تبين ايه اللي كان ممسوح. فدي كتابه مكتوبه اهي: لا تقل بسم الله، واضحه زي الشمس اهي. فاذا بتديني دلوقتي برهان ان كان في حد بيتعلم وكان بيغلط. وحتى على فكره المخطوطه فيه كلام كتير، حتى معمول فيها دراسه كبيره وكتب كتير ممكن تبحثوا عنها، ان المخطوطه دي كانت لحد بيكتب ويغلط وكان بينسى حاجه ويرجع يعدلها، ففيها اخطاء بشريه كتير. فواضح انه كان صغير، يعني من حجم الاخطاء والتعديلات وهو بيكتب. شوفوا لما كتبته طغى وطغى، في منكم كان بيكتب تعديلات وبيكتب حاجات، فايه المشكله؟ وبعد ما رجع مره قام حاشر حرف، قام حاشر ايه، لما رجع يراجعها تاني شكله مع استاذه فراح معدلها تاني. هو مين اللي قال لي ان ده اللي كان بيتكتب قدام الرسول؟ في ايه؟ طبيعي جدا. ركز معايا كمان، تعال نستخدم برهان اكتر، يلا، وهديك حاجه تدي لك صوره اكبر وممكن تفاجئك شويه. غمض عينك كده، تخيل انك زمان في العصر اللي كانوا عشان يكتبوا كانوا بيكتبوا على الجلود، جلد الماعز مثلا. لو تخيلنا مع بعض كده، جلد المعزة ده ممكن يكتب كام صفحة؟ يلا فكر كده، غوص بذهنك للماضي، ارجع اكتر وانت مغمض عينيك، خليك مغمض. ما كانوش بيكتبوا، او كانوا بيكتبوا على جلد الماعز. لو ورقة بحجم الاي 4 اللي احنا بنكتب فيها وبنطبع عليها دي، او ورقة بحجم المصحف، قول لي كده المعزة تقريبا ممكن تعمل كام ورقة؟ يعني 6 7، قول يا سيدي 8 مثلا، 8 اوراق بحجم الاي 4 كده مثلا، او حاجة زي كده، او اقل شوية. طب لو القرآن 600 صفحة، فاحنا علشان نكتبه والمعزة بنطلع منها 8 ورقات، فاحنا ممكن تقريبا كده نبقى عايزين نطبع 75 معزة. يعني اللي هيقعد يكتب القرآن ده ويجمع القرآن عنده، ده لازم يكون حد غني هيقدر يطبع 75 معزة عشان يطلع جلدها ويكتب عليه. ولو بقرة أكبر بقى بحسب حجمها، نفترض مثلا إن الواحدة بتعمل 20 ورقة ولا حاجة، فأنت محتاج تذبح لك 30 بقرة عشان تطلع الجلد اللي هيكتب 700 600 صفحة من الكتاب. وبعدين ده انا بقول 600 ليه؟ لو مكتوبين بالكمبيوتر، يعني لو بتكتب بخط ايدك ممكن يبقوا اكتر كمان.
فعايزك تكون متصور بس كده ان ده الوضع اللي كان موجود زمان. ما كانش فيه حاجة اسمها كتابة، ما كانش فيه حاجة اسمها ورق قصدي وطباعة. موضوع الكتابة ده كان موضوع ما بيعملوش غير اللي معاه فلوس. وبالتالي كان الكتاب موجود عند الرسول وكبار الصحابة فقط، وبيعلموا الناس ازاي يقرأوه. وبالتالي تصدق عشان كده في التراث اهتموا جدا بالصوت مش بالكتابة. هنا هقول لك اهتموا بالصوت عشان معظم الناس ما كانش معاها القدرة المادية اللي يحتفظ بهذا الكم، وكان بيبقى كبير وتقيل. انت متخيل 600 صفحة من جلد الماعز تبقى عاملة ازاي عشان تدوم وتعيش معايا؟ وبالتالي كان ممكن في مسجد، تخيل بقى الآن الصحابة قاعدين والآية بتتقال قدامه وهو بيكتبها بالشكل والطريقة اللي هو لما هيعرف يبص لها يقراها باللي سمعه. هعيد الجملة تاني، بيكتبها بالطريقة بتاعتهم، وما كانش عندهم تنقيط. يعني النهاردة على فكرة لما يجي حد يكتب لغة عربية احيانا بتلاقيهم، والله اتفرجوا على الشباب بتوع الثانوي والاعدادي، احيانا هما بيكتبوا دلوقتي ممكن لو قلت مثلا باكر هو مش واخد باله ان في حاجه اسمها مد، يوم كاتب بكر وبيعرف ان فيها فتحه، هو عارف ان باكر يعني بكر، هو بيكتبها كده وهو بيعرف يقراها. فتخيل كده بقى ان هم عشان يقعدوا يحفظوا الايات ويتعاملوا بيها كان بيكتب، فاللي عنده حته صغيره واللي عنده صفحتين من جلد ماعز كان بيمسح عشان يكتب فيها الايات ويقعد يحفظها ويرددها ويتعلم منها، وبعدين يرجع المسجد يكتب واحده تانية. ما كانش عنده مصحف كامل، فشيء طبيعي تلاقي مسح وكتابه ومسح وكتابه لانه عاوز يبدا يتعلم الكتاب. وشيء طبيعي ان الحاجات دي كلها ما فيش فيها قرآن كامل، يعني اساسا واضح ان هي ناس بتكتب. يعني حتى المخطوطات دي كلها ولا مخطوطة في اللي هم لاقيينها فيها الكتاب كامل. وعايز اقول لكم هنا حاجة خطيرة جدا، رغم تعرض هذه الأمة للحملات العنيفة وحرق المكتبات والكتاب الأصلي اللي مخطوف وموضوع في مكان مع الكتب الأصلية اللي بتكتشف من بعض الجهات في الأرض النهاردة، وهم عارفين حاطينه فين في مخازن مش أي حد يطلع عليها، والناس عارفة هذه المخازن فين، ممنوع أي حد يدخلها إلا بتصريحات منهم معايا. ولو حد هيدخل بتصريحات يشوف حاجات معينة وحاجات لأ. ليه هو كده؟ خلاص. ومع ذلك إله الكون حفظ هذا الكتاب بالرسم والتنقيط والتشكيل والألف الخنجرية والهمزات بالشكل ده عشان يقول لهم آية رهيبة جدا، يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. فأكبر برهان مذهل، برهان للي عنده وعي، إن رغم كل اللي عمال يحصل ده وكل الحرب الشعواء على هذا الكتاب، لأنه آخر كتاب نازل بالرسم والشكل والحركات الدقيقة، برضه هيفضل خالد. وتصدق الكذب اللي اتألف بقى عشان يشككوا الناس فيه بأنه متجمع واتجمع بعد موت الرسول، وكل الكلام اللي اتألف للأسف ده كان بيخبي على الناس آية بتقول إن علينا جمعه وقرآنه. وبالتالي المتبع لهذه الأكاذيب في التراث نسي إن التجميع مش عليك ولا على البشر، وإن الرسول كان مستحيل يبقى رسول لو ما سلمش الكتاب ورجعه زي ما شافه بالظبط قبل ما يموت، بالحرف والشكل والتنقيط. بل والمفاجأة اللي توجع،
إن كل الناس قعدت تتبارى عشان كل واحد يحط اسمه، الرسم العثماني، ويحط اسمه مع الكتاب، وفلان وفلان، مع إن الرسم اللي في الكتاب ده رسم محمد بن عبد الله زي ما شافه بالظبط. وكل يوم هذا الكتاب هينطق بالحق علشان يثبت لأي حد بيفكر إنه من عند الإله ومستحيل يكون حد هو اللي كتبه، وإن الرسم ده هو نفس الرسم اللي خطه محمد بيمينه. بل والأكثر ألما إن الأمة اللي مسمية نفسها مسلمة أقنعت، تم إقناعها يعني كذبا، إن رسول الله اللي كان قرآنا يمشي على الأرض، اللي ربنا أمره أن يتبع ما أوحي إليك، يعني هيتبع أمر اقرأ، فلازم ينفذ أمر اقرأ ويقرأ لأنه أمر. أقنعوك إنه ما كانش بيعرف يقرأ ويكتب، وكان بيقول للناس اقروا وهو ما بيقراش، يعني طبقوا وأنا مش هطبق. أنت متخيل يا بني آدم بيتعمل إيه في عقلك؟ انت متخيل؟ ويتألف اكاذيب بقى، انا مش عارف اقرا اقروا لي، والصحابه يقروا له اصله ما كانش عارف يقرا، عشان يوهمك ان الامر باقرا هو ما كانش بيطبقه، مع انه رسول، ولو ما طبقش يبقى ارتكب حاجه رهيبه جدا. هو لازم يتبع ما في الكتاب. وبالتالي عندما قرأ ورأى وخطه بيمينه، ربنا قال له: وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون. فأنا عايزك تمسك هذا الكتاب وتبقى عارف إن ده خط محمد ابن عبد الله بالرسم المحمدي مش العثماني. ولا زالت الأدلة الكبرى جاية الحلقات الجاية إن شاء الله، وهنعرف إيه موضوع بقى القراءات، وهل ده تحريف في الكتاب ولا هي صح ولا غلط، وليه في قراءات زي ما أثبتنا إن في إبراهيم في البقرة من غير نقط، ليه في قراءات تانية فيها نقط؟ إيه اللي حصل بالظبط؟ الحلقة الجاية إن شاء الله. أراك بألف خير.